افهم من كده انك كنت بتصطاد. ايوه بصطاد. بتصطاد ايه بقى؟ اسود؟ نمور؟ لا اقل شويه. ثعالب؟ غزلان؟ برضو اقل. ايه؟ تماسيح؟ اقل برضو. لازم بقى فيلة. فيلة اقل. امال ما تقول كنت بتصطاد ايه؟ بصطاد بط فهمتي؟ هايل. واصطاد؟ ايوه اصطاد. وريني اصطادت ايه؟ عندك في السبت اللي هناك ده. كل السبت ده انت لازم خلصت على البط اللي في الفيوم كله. ايه ده؟ ده بط ده؟ هو كان بط، انما عشان السقعه بره تلاقيه كش شويه.